حنا ايمان ومهدي وهذا ريو. هاد المره سافرنا لا ديرنيير مينوت لتركيا بلا حتى شي بلان وبلا حتى شي ديستيناسيون. زينا لي ساكادو ديالنا والماتيريال ديال الكومبين وتوكلنا على الله. بهذه الطريقه نوصل مكتشفنا واحد الوجه واحد اخر ديال تركيا، ولكن تلاقينا وتعرفنا على ناس تري انتريسون ادوزنا وقيته زوينه بزاف. غادي يكونوا دوطخ فيديو من مور هادي اللي تيغوتراسيو لو تراجي كامل اللي درنا من النهار الاول حتى النهار الاخر. غدوش شو قلتي لي؟ واش ما غدوش؟ نورمالمون حيدو الماسك. نورمالمون اليوم كان خصنا نكونوا معرسين في الكاميرون، مي بون تعاملوا على الفول ديسيدينا نمشيو لتركيا. دونك جمعنا الصاك غاديين، مازال ما عندناش بروغرام الصراحه كلير، عارفين فين بلوز مو غادي نمشيو كنشدو الطريق نشوفو شنو كاين. اللبس ديالي هيلو هيلو، حيدو لي ماسك باش نبانو. اوني لايغوبور اونفان. alors كنا بلانينا نمشيو للكاميرون، موراها نمشيو للغابون، خدينا الفيزا وكلشي. نوريكم الفيزا الكاميرون كي دايره. خديناه ولو جور ميم اللي خديناه المغرب علم انهم تيشدوا الحدود وحنا كنا دايزين على المغرب. الوغ البيا رخيص نورمالمون يستافدوا مع الرام بالنسبه لافريك، وضروري كدير اسكال. دونك كنا عوالين نمشيو للمغرب نجلسوا كلكو جور، نمشيو للكاميرون، مورا نمشيو للغابون نكتشفوا داك القنت ديال العالم كي داير. ايمان كتعرفوا ديجا، انا اول مره كنت غنمشي مي بون ما كتبش. دونك بلون دو ديرنيير مينوت بدينا كنقلبوا لقينا تركيا حل الحدود. دونك خدينا البيي 3 جور ودابا 3 جور افون اي دابا حنا في الايروبور. فريمون الدنيا خاويه، هادشي ما كاين حتى واحد، بحال غنسافروا بوحدنا. سي جينيال. وايمان تكلفتنا بالبروغرام ديال ديرنيير مينوت. على ديرنيير مينوت مازال ما عارفينش فين غنباتوا، مازال ما ريزيرفينا حتى حاجه، عارفين جوست لي نون ديال لي فيل ولي فيلاج اللي غندوزو عليهم اي لو سيركوي بلوز او موان اللي بغينا نديرو. دونك غنحاولوا نديرو لو ماكسيموم. عندنا 2 سيمين غادي نكونوا ان ساكادو اي غادي نمشيو اي اشاك فوا غادي نشوفوا لي بوس اللي كاينين اي كوم سا اون فا ديكوفرير الماكسيموم. مي بور لانستون غادي فري ستايل. بروغرام ناضي، بروغرام ديال ما كتعرف دير والو. غنشوفوا كيفاش غادي تكون القضيه. ابارامون ممكن بزاف د البلايص اللي معروفين في تركيا. خدينا كونتاكت مع عثمان الزولاتي اللي هو ان افونتوري معروف، الا كتب غادي نتلاقاو معاه، الا ما كتبش او مو غيعطينا البلانات الناضيين اللي غنجيو نشوفوا. دونك هذا مكان. بعد كتطلع الطياره عاد تحس براسك فريمون مسافر. وصلنا لتركيا، نيشان مع راس العام. هادي مينوي بيل، هنا في تقسيم سكوير والتواركه محيحين. هاي ايمان، دابا غنمشيو نشوفو فين غنباتو ونشوف فين ناكلو ونرجعو نشوفو هاد التواركه فين نديرو معاهم. وصلنا لتركيا، وصلنا مع 12 الليل بيل. طابا لامبرسيون ما كاين لا كوفيد لا حتى شي حاجه، ما كاين لا ماسكات لا والو.
دونك وصلنا للبلاصه اللي نعسو فيها، واحد البيت في السطح. هاي ايمان خلصنا فيه. عندنا تيراس، انا نوريكم من بعد. عندنا تيراس فيها 25 متر كاري. لا تيراس كتطلع على والو، ممكن تطلع على الشانطيات، ما عرفتش كيتسمع ولا لا. الناس محيحين برا. تخمس علينا بشحال ايمان؟ خلصنا فيها الوغ كاتبين 29 اورو فيرغول 16. هي غاليه فريمون بزاف على هاد البلاصه، ولكن جيتي في السونتر ديال تقصير ما كاينش لو شوا، حيت ما كاينش كاع فين حنا ما بيسكو بلاينه حتى الاخر دقيقه. ما كاين حتى شي بلاصه فين كان يمكننا نسكنوا. قلبنا في لي هوستلز، قلبنا في كاوتش سيرفين، قلبنا نسكنوا في ابور، قلبنا على لا طونط دي كومبينغ، والو كاين حتى بلاصه. دونك لو سول تروك هو انك تاخذ شي حاجه في سورتو مع الليله ديال راس العام. جو بونس هادشي اللي خلى لنا الثمن يغلى. واخا ما نعسناش مزيان مع الصداع بزاف الليل كامل، فقنا بكري حيت بغينا نشوفوا لو بلوس بوسيبل في اسطنبول لي كيلكو زور اللي غادي نبقاو. تمشينا شويه من لوبيرج حتى لتقسيم، شفنا غابيدمون الجامع اللي تما، وهبطنا على شارع الاستقلال كنكتشفوا الزنيقات. داكشي كان مانيفيك. حيت ما كنا موجودين حتى شي بروغرام، دينا معنا لو غوطار اللي تيعطيك توت لي زانفورماسيون على البلاصه اللي تبغي تمشي ليها، كو سوا على الترونسبور اللي تاخذ، الثمن، فين يمكن لك تمشي تاكل وبشحال، وحتى البلايص اللي قراب اللي يمكن لك تمشي ليهم. لي زوين هو بحال المغرب، اما جاب الله قطع، اما كنتي ما كاينش تسنى الضو احمر الضو خضر وقف. هادي من كيتأضافا وصافي. You speak Czech also? Dobrý den. Speak Russia. Okay. Search Java, speak Everything Kurdish. I can speak. English, Arabic, Turkish, Moroccan. Arabic, Moroccan. شوي يعني والله لازم نتكلم عربي. تكلم عربي؟ شوي. يا سلام يا سلام. اهلا وسهلا. ما شاء الله ما شاء الله. Thank you brother. Thank you very much. Bye. ناس خوار معاهم النشاط هنايا. تلاقينا معاهم قال كتجيو تقصيو، قلنا لهم ما فيناش الجوع نمشيو نضربوا دويره. بقاو كيتذاكروا معاك فين غادي فين تمشي، نعطيوك لي كونساي، نجي نتصور معاكم. المهم بيس مي من الجهه الاخرى نقلبوا من الجهه الاخرى. المهم خالقين الجو. يلا خرجنا من البازار، النية عامرة بحال السواقات في المغرب. في البازار ما خلاناش نصوروا بالكاميرا، قال لك حقا تصور بروفيسيونيل ما خدامينش، كيخافوا لهم تصاوبوا لهم لي موديل وداك العجب. اللي سمعنا بزاف ديك القضيه ديال الحقا اللي راه طاحات ولي بخي طايحين داكشي هابط. هما لي بخي طايحين ولكن تقول بحال المغرب، زعما
ماشي شي حاجه خياليه اللي غتجيب 100 درهم غتشري بها السويقه كامله. يعني ما غتشري بحال دابا. قبل انا كنطلع الاثمنه كتلقى بحال دابا داكشي ديال تونيو صغيره، داكشي ديك الكاليتي عيانه ديال الدراري الصغار تاخذ 100 درهم. تيشيرت غتاخذو بواحد هادشي 70 ولا 80 درهم. دونك ماشي داك الاثمنه الرخاصين كاع بزاف. غير هو سكي امبرسيونون هو النقا. عرفتي راه زعما بحال السويقه ديالنا وكتلقى واحد كيشطب من الوسط تيحيد كينيطواي كلشي بحال الدار ديالو. فريمون الدنيا نقيه. وحنا غاديين لداك البازار ايجيبسيان تيقولوا كي لي بلوز انتريسون كو لو غون بازار. غنشوفوا واش يخليونا نصوروا بالكاميرا اي بوي نوريكم كي داير داكشي. اللي قبل منا امينيم دونك غناخدوها اون ديريكسيون دو كاباتا هي هذيك. يلا ليتس جو. شوف واش التيكي ديالك تيدوز بعدا. شوف واش التيكي ديالك تيدوز. النهار داز طاير ولكن قدينا نشوفوا ليسونسيال في اسطنبول. ميم سي الجو كان خايب طلعنا الدرون باش نشوفوا المدينه من الفوق. الحاجه اللي زوينه في تركيا هو ان الدرون اوتوريزي تطلعها واخا في وسط المدينه، شوز اللي ممنوعه بريسك في اوروب كامله. النهار تقام علينا ب 967 ليره بالضبط، فيها الهوستل، الفطور، الغدا، التيكي ديال الترامواي، الحلوى واتاي وداكشي اللي خدينا والعشاء. وحنا راجعين للهوستل عرفنا اترافير نورا ان عابره كاينه في اسطنبول، دونك كونتاكتيناها غابيدمون باش نقدروا نشوفوها قبل ما نمشيو. دونك تلاقينا لاول مره واكتشفنا واحد الانسانه رائعه، سامبل سبونطاني وعزيز على الضحك والنشاط. لو كورون داز من الدقه الاولى وما شبعناش من الجلسه معاها، بقينا جالسين حتى ل 11 د الليل. عاودت لينا على سون فواياج كي امبرسيونون من كازا حتى للسينيغال ب 500 درهم. كانت هذه هي لا بلو بيل رونكونتر ديال هذا الوقت اللي دوزنا في اسطنبول. خير ست صباح هادي الله يقدم الفجر. حنا في المحطة الطرقية ديال وحدة من المحطات الطرقية ديال اسطنبول، راكبين مع هاد الكومباني سميتها دروفا شلولا، وغاديين لهاد المدينة اللي فيها كاين هذيك تروي، البلاصة اللي كان فيها اكيليس وداك المهم ديك لاباطاي ديال تروي. ما عرفتش شحال من ساعة مازال لينا، ولكن هنا بحال المغرب، كتجي كتشطر مع راساتك كتسول بحال المحطة مولات زيان، كتسمع الناس كيغوت كتقول غنمشي لهاد البلاصة، تيقول لك تمشي لهاد البلاصة. يعني حاجة وحدة اللي عندهم زوينة، وعندهم واحد لو سيت كومباراتيف تاع
تدخل فيه الديستيناسيون اللي غتمشي ليها البلاصه اللي غتمشي منها وتيعطيك او موان واحد الفكره على لي بري اللي كاينين. كتجي هنا كتبغي تشطر كتلقى عندك واحد الفكره او موان شحال تيدير. خلصنا تقريبا واحد 150 درهم طو واحد الطراجي ديال واحد 4 ولا 3 ولا 4 السوايع. دونك نطلعوا للكار كيفاش غتكون ما راهي جاي نمشي نشرب الماء التقضيه. سيو. الفيديو الجاي غتكون بوكو بلوز انتريسونت حيت هنا فين غنبداو نشوفوا الوجه الثاني ديال تركيا اللي ما معروفش عندنا في المغرب. اللي عندكم دي رومارك ولا دي كيسيون مرحبا بهم كو سو سوا في لي كومونتير ولا في انستغرام. شكرا بزاف pour votre soutien et ciao ciao.